الروايات. والله العظيم الا شحال نقول لكم الضحك. يلا جيت دابا من عند واحد الطبيب ويقتل بالضحك. واحد الكوميدي، واحد الكوميدي، والله العظيم انا كنت سعفوني يجيبوها في مسلسلات ديال رمضان احسن من هاد الحموضات. حق الله العظيم، استغفر الله العظيم وحق الله. واحد الطبيب مع الدخلة ديالو قال لي جلس، جلست، بدا يملس فيا هكا، بدا يملس فيا هكا. قلت ليه اش تدير؟ قال لي تنستكشف عليك. ويلي ويلي، غتبان لك ال résultat هنا. الله يوحى عليك. قلت له الشريف الشريف، احرك لي البواطنه، اخشي لي البريزات وشعل لي الضواو، حل لزقك الشريف. بقى يشوف فيا قال لي لونك مخطوف. قلت له شكون خاطفو؟ العصابة. زاد يضحك. طلعت كوميدي كتار منه، هو اللي ضحك. الله يلا بدا يشوف فيا قال لي شنو تيضرك؟ قلت له ودير عندي شي الم في الراس ما شكيت عليك، والكلاوي تا هما اللي تحس بهم تما يضروني. شاف فيا قال لي ما عرفتيش اش عندك؟ قلت له كون عرفت اش عندي غتجي لعندك؟ ها مالك حامض؟ قال لي لا لا ما فهمتينيش. عاد وانا نستقل واقول لي ما بغاش يعرف اش عندي، بغى يعرف شحال عندي. زدت نغوت عليه، عاد هو يجبد هذيك واحد الباندا دارها لي هنا وقال لي عندك tension طالع. قلت له لا هو عاد tension اللي طالع، المعيشة طالعة، ها الزيت طالع، البوطة طالعة، ها المؤشر طالع، الدم طالع، التستوستيرون طالع، اودي راه غير ربي اللي مطالع. لي غندير لك شي تحاليل، دار لي تحاليل سلاوي يقول لي عندك 30,000. بقيت نموت بالضحك الله العظيم. قلت لي شتي انت موهبة ضايعة، عاد ضيع راسك في هاد العيادة هادي، انت سير دير الكوميديا وسير دير المسرح شوية. قال لي كيفاش؟ قلت لي شريف كون من الاول درت لي التحاليل جيبي كون عرفتي الضرر فين قبل ما تعذب راسك درك. ويتعصب ويجبد الشناطه دار ليا في قلبي، بقيت صانت وقيل لقى شله دياسك. هو يقول لي عندك الدقان بزاف في القلب. قلت لي ما عنديش غير في القلب. قال لي فين؟ قلت لي عندي الدقان حتى في الباب. قال لي كيفاش؟ قلت لي راه عليا شله كريديات. الاخر ديال الشرع عباد الله سايرين يدقوا. قال لي ما فهمتش هادشي ما كيدخلش ليا لراسي. قلت لي انا عارف ما يدخلش لك لراسك، انت كتفهم هذاك الشيء اللي كيدخل لك لجيبك. la caisse. كنهضر مع راسي. كوميدي كوميدي والله العظيم الا كوميدي. شي الطبيبات الله القاسم الا ضايع، عنده carrière عاود مضيع راسو بين دوك الباطن داك الصناطات. قال لي فيك الهضرة بزاف، قال لي غادي ندير لك البنج. قلت له والله واخا دير تا طوطو والله ما غتشخص المرض ديالي. قلت لي شي ملي ما فهمتينيش الله لا شخصتي. قال لي او هادشي كامل انت عندك عقد نفسية وسير للطبيب نفساني. قلت لي راه خفت نمشي عند طبيب نفساني هو يدير مغلق يمشي يزيد شي formation اخرى ويقرا. والله يا بو لا حل لي الشخصية ديالي. قلت لي انا راه ميجاجي وباقي ما فهمش. انا نهضر ويشوف فيا تقول تندوي ب l'anglais. قلت لي قرا الكتاب اقرا. اودي هادي راني ديري شي براده فاطمة ديري. او فاطمة فاطمة او راني مريض واقيلا. فاطمة سيري ديري لنا شي براده تاي ولا شي حاجة هنا، ها مسيمنات ولا شي فقيقسات ما كايناش تي ولا هادي زادت. يلا ها انت مريض وها ها المدام تا هي ما عرفنا رقدت ولا ماتت ولا مقلقة ولا مشات لدارهم. ها انت تشوف الحالة راه هي الحالة ما كاينش والو. يلا حتى مرتي وما زادوا. اودي لا اله الا الله لا اله الا الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله. وفاطمة ويلي وانت هذا هي بلاصتي، هذا هو كواني راه ضرب الزلزال وتشقق الحيط وانا باقي في بلاصتي ما تحركتش. مريض اشريف مريض. وتشوف تتعيا هو تقول ما حداد فيهاقي وهي تزيد في البيض. طق طق.